السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسوا الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات الحياة علمتني. اليوم هنتكلم عن موضوع مهم جدا، وهو نهاية الحكام الظالمين. هنحاول نفهم مع بعض ليه حياتهم بتخلص نهاية حزينة، وإيه الدروس اللي نتعلمها من قصصهم. متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. يلا بينا نبدأ ونعرف ليه نهاية الحكام الظالمين بتكون كده. لما نقرأ التاريخ بنلاقي قصص كتير لحكام ظالمين عملوا حاجات وحشة كتير، من أول الحضارات القديمة لحد العصور الوسطى، ومن بعدها العصور الحديثة، من فرعون اللي كان متكبر وظالم لشعبه لحد حكام الإمبراطوريات الكبيرة اللي كانوا بيستغلوا شعوبهم، لحد حكام كتير ظالمين في وقتنا الحالي. القصة بتتكرر، بنشوف نفس الأنماط، نفس الغرور ونفس الاستبداد. بنشوف ازاي الكبر والظلم بيخلي الحاكم ما يشوفش الحقيقة وبيوقعوه في فخ الاستبداد. الحاكم بيكون محاط بأشخاص بيقولوله اللي عايز يسمعه بس. الحاكم بيكون زي الأسير لأوهامه ورغباته، وما بيهتمش بمعاناة شعبه. بيعيش في عالم منفصل عن الواقع، عالم مليان بالترف والسلطة. لكن زي ما بيقولوا، لكل ظالم نهاية. التاريخ مليان بأمثلة لحكام انتهت حياتهم نهاية مأساوية. مهما طال الوقت ومهما كان قوي، نهايته هتكون سيئة. الظلم ما بيدومش، والعدالة دايما بتنتصر في النهاية. التاريخ بيعلمنا إن العدالة هتيجي أكيد حتى لو ببطء، وإن الظلم ما بيدومش. الشعوب دايما بتنتفض ضد الظلم وبتطالب بحقوقها. فهل في حد فكر في الحكام دول اللي انتهت حياتهم نهاية حزينة؟ هل في حد اتعلم من أخطائهم؟ هل في حد اتعلم من القصص دي اللي بتأكد إن الظلم طريق غلط ما بيوصلش إلا للدمار؟ التاريخ بيشهد على كل ده، وبيفكرنا دايما إن العدالة هي اللي بتنتصر في النهاية. التاريخ ما سكتش على ظلم الحكام. صوت الشعوب المظلومة كان الرد القوي على الظلم ده. من قديم الأزل كان في دايما ناس بتقف في وجه الظلم وبتطالب بحقوقها وكرامتها. من زمان الناس بتثور على الظلم وبتحارب عشان الحرية والكرامة. الثورات دي مش بس كانت مجرد أحداث، لكنها كانت لحظات فارقة في تاريخ البشرية. التاريخ شاف ثورات كتير هزت عروش الحكام الظالمين ووقعت أنظمتهم. كل ثورة كانت بتبدأ بشرارة صغيرة، لكنها كانت بتتحول لنار كبيرة تحرق الظلم. من ثورة الزنج للثورة الفرنسية، كل ثورة كان لها أسبابها ودوافعها، لكن الهدف كان واحد: الحرية والعدالة. ومن الثورة البلشفية للربيع العربي، الشعوب كانت دايما بتسعى لتغيير واقعها وبتحلم بمستقبل أفضل. القصة بتتكرر، شعوب بتقرر تكسر قيود الظلم وتطالب بحقوقها. كل مرة كان في ناس مستعدة تضحي بحياتها عشان تحقق الحرية. الثورات دي بتعلمنا إن صبر الشعوب له حدود، وإن الظلم مهما كان كبير لازم هيواجه غضب الشعوب اللي مستعدة تضحي عشان الحرية والكرامة. كل ثورة كانت بتترك أثر كبير في التاريخ. فهل في حد فكر في الثورات دي اللي هزت العالم؟ هل في حد استوعب الدروس اللي قدمها لنا؟ هل في حد اتعلم من دروس التاريخ اللي بتأكد إن إرادة الشعوب أقوى من أي حاكم ظالم؟ التاريخ بيقول لنا إن الشعوب دايما عندها القوة لتغيير مصيرها. نهاية الحكام الظالمين مش مجرد أحداث تاريخية عادية، دي دروس مهمة لازم نفكر فيها كويس. النهايات دي بتفكرنا إن السلطة مش مطلقة، وإن الحاكم مش فوق القانون. بتفكرنا إن الظلم ما بيدومش، وإن العدالة هتيجي أكيد. كام حاكم افتكر إن سلطته هتحميه من غضب شعبه؟ كام حاكم ظالم افتكر إن قوته هتسكت صوت الحق؟ الدروس دي بتحذرنا من الظلم، وبتعلمنا إن الحاكم الحقيقي هو اللي بيخدم شعبه وبيحكم بالعدل. فهل في حد فكر في الدروس دي؟ هل في حد اتعلم من تجارب التاريخ اللي بتأكد إن الظلم طريق غلط ما بيوصلش إلا للدمار؟
البحث عن العدالة حاجة طبيعية في الإنسان. كل إنسان بيحلم يعيش في مجتمع عادل، مجتمع بيحترم حقوقه وبيحافظ على كرامته. كل الناس بتحب العدل وبتكره الظلم. لازم الحكام يفهموا ده ويخلوا العدالة والمساواة هدف أساسي في حكمهم. العدل مش بس كلمة، ده فعل لازم يبان في كل قرار وكل قانون، ويخلوا العدالة والمساواة هدف أساسي في حكمهم. الحكام اللي بيحكموا بالعدل بيكسبوا احترام شعوبهم وبيضمنوا استقرار بلادهم. العدل هو أساس أي حكم، وهو الحاجة الوحيدة اللي بتضمن الاستقرار والأمان. لما الناس تحس بالعدل بتعيش في سلام وبتساهم في بناء المجتمع، وهو الحاجة الوحيدة اللي بتضمن الاستقرار والأمان. عكس كده، الظلم هو سبب الفوضى والمشاكل، وهو اللي بيخلي الدول تسقط. عكس كده، الظلم هو سبب الفوضى والمشاكل، وهو اللي بيخلي الدول تسقط. الظلم بيخلق كراهية، وبيفرق بين الناس، وبيهدد سلامة المجتمع، وهو اللي بيخلي الدول تسقط. لازم الحكام يفتكروا إنهم مسؤولين قدام ربنا عن الناس، وإنهم هيتحاسبوا على كل حاجة. لازم الحكام يفتكروا إنهم مسؤولين قدام ربنا عن الناس، وإنهم هيتحاسبوا على كل حاجة. لازم يخافوا ربنا في شعوبهم، ويحكموا بالعدل، ويحاولوا دايما يسعدوا شعوبهم، وإنهم هيتحاسبوا على كل حاجة. لازم يخافوا ربنا في شعوبهم، ويحكموا بالعدل، ويحاولوا دايما يسعدوا شعوبهم. فهل في حد فكر في النصايح دي؟ لازم يخافوا ربنا في شعوبهم، ويحكموا بالعدل، ويحاولوا دايما يسعدوا شعوبهم. فهل في حد فكر في النصايح دي؟ هل في حد اتعلم من دروس التاريخ اللي بتأكد إن العدل هو أساس الحكم، وإن الظلم ما بيدومش؟ فهل في حد فكر في النصايح دي؟ هل في حد اتعلم من دروس التاريخ اللي بتأكد إن العدل هو أساس الحكم، وإن الظلم ما بيدومش؟ التاريخ مليان أمثلة لدول سقطت بسبب الظلم، ودول ازدهرت بسبب العدل. هل في حد اتعلم من دروس التاريخ اللي بتأكد إن العدل هو أساس الحكم، وإن الظلم ما بيدومش؟ التاريخ مليان أمثلة لدول سقطت بسبب الظلم، ودول ازدهرت بسبب العدل. العدل هو اللي بيبني الحضارات، والظلم هو اللي بيهدمها. التاريخ بيأكد إن الظلم والفساد ما بيدوموش. مهما كانت قوة الأنظمة الظالمة، إنها هتسقط في الآخر. الشعوب الواعية ما بتقبلش الظلم، ودايما بتلاقي طرق تقاوم الظلم. التاريخ مليان أمثلة بتأكد ده. في جنوب أفريقيا، نظام الفصل العنصري سقط بعد سنين طويلة من النضال. في الهند، غاندي وحركته السلمية انتصروا على الاستعمار. وفي مصر، ثورة 25 يناير شالت نظام حسني مبارك بعد 30 سنة. الأمثلة دي بتعلمنا إن إرادة الشعوب أقوى من أي حاكم، وإن الظلم ما بيدومش مهما طال. عشان نبني مجتمعات قوية، لازم الحكومات تكون شفافة وعادلة في كل قراراتها، وتشتغل بجد عشان تحقق أحلام شعوبها. الشعوب الحرة اللي بتشارك في القرارات هي اللي بتضمن التقدم والازدهار. لازم الحكومات تفهم إن تجاهل ده هيخليها ضعيفة. التاريخ بيعلمنا إن الأنظمة اللي بتقفل باب الحوار مع شعوبها هتسقط بسرعة. لازم الحكام يتعلموا من دروس التاريخ، ويفهموا إن الطريق الوحيد لمستقبل أفضل هو العدالة والشفافية، ومشاركة الناس في القرارات بشكل فعال. الإمام علي بن أبي طالب قال: العاقل من اتعظ بغيره. الكلام ده مهم جدا للقادة والحكام. لازم يتعلموا من أخطاء اللي قبلهم، وما يمشوش في نفس الطريق اللي وصل بيهم للهلاك. التاريخ مليان حكام ما تعلموش من اللي قبلهم، فأصروا على الظلم، فكانت نهايتهم وحشة. فرعون ما تعلمش، فأصر على ظلمه فغرق. ونيرون ما تعلمش، فأصر على ظلمه فانتحر. لازم الحكام يعرفوا إن التاريخ بيعيد نفسه، وإن اللي ما بيتعلمش من أخطاء الماضي هيعيدها. لازم يتعلموا من اللي قبلهم، ويحكموا بالعدل، ويخدموا شعوبهم بإخلاص. بناء مستقبل أفضل لشعوبنا مسؤولية كل واحد فينا.
لازم الحكام يقودوا ده بحكمة ويوفروا له البيئة المناسبة. لازم المستقبل ده يكون مبني على العدل والمساواة ويضمن حقوق كل الناس. لازم نهتم بتوفير شغل للشباب ونحسن مستوى المعيشة. ده ممكن نعمله بالاستثمار في التعليم وتشجيع الإبداع ومحاربة الفساد. لازم الحكومات تشجع مشاركة الناس في القرارات وتسمع مطالبهم. بالتعاون نقدر نبني مستقبل أفضل لشعوبنا، مستقبل فيه أمان واستقرار. في النهاية، نهاية أي حاكم ظالم مش مجرد نهاية لشخص، دي نهاية لنظام ظالم. دي لحظة مهمة في التاريخ بتعلن بداية الحرية والعدالة. لازم الحكام يفهموا إن العدالة والرحمة هما أساس بقاء السلطة والاستقرار. لازم يتعلموا من دروس التاريخ ويبعدوا عن مصير الحكام الظالمين. نهاية كل حاكم ظالم بتفكرنا إن العدالة والحق هينتصروا في النهاية. سواء في التاريخ أو في القرآن، الظلم ما بيدومش، والعدالة هي القوة الحقيقية اللي بتنتصر في الآخر.